تخلطت في la mairie داروا لي livret A. زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح للبلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلدية باش يخرجوا شهادة الميلاد ونزوجوهم مع إيمان ولا فلا. صح انا مكتوبة مرتك البيانات الهامشيه. شكون هذه مرتك؟ هي انت سعيدة نسيمة هكا تكتب اسمك. غلطتي ولا كيف اختي؟ راكو sûr ما تعرفها ما تعرفها. ما نعرفوش. ما نعرفهاش بالك تشوف les papiers. عندي كيما هذا مهبوله فيا. هذا واش خيرتي لي؟ معليش معليش معليش. او ما كنت جبتي لها واحد شوية. الله يبارك واحد. صح l'essentiel. هذه الورقة وهذه الطفلة خليهم عندك بيدك معليش. رشا خليهم عندك، هو ما عنده ما يدير بيهم. انا مرتك ارواح، اني مرتك. كيف نخليهم في زوج؟ بلايا. في زوج. ودي هذه معايا المحكمة اصنع لها ورقة تمشي معايا. اذا معاك ما نقبلش بك. ما تهضريش معايا انت، نحكي معاها هي ما تهضريش معايا. ما نقبلش بك ياك. ما تقبليش بيا ما تهضريش معايا. راك عندي في الورق. في الورق. هذا جا في عرسنا. في عرسكم واش فلا وقيل حسبت لك صح. واش بك عاد لا؟ واش بك عاد لا؟ واش بك هبلت؟ على بالك تضربني. على بالك مرتك صح تضربني. الله ضربوا 6 شهور جبالي عاد وراجع. على بالك عامين ماشي خسارة فيك انت. لا غير 2 ans ماشي خسارة، حتى 3 ans ماشي خسارة. 10 سنين خير. روحي vérifier تلقاي. هي علاش راهي تقول مهبوله؟ بالك مهبوله. وشنو مهبوله هاد؟ فيها مهبوله واقع، واش تقولها؟ صح مهبوله. مهبوله في الشباب. لما راك تشكي ما راح يدير لك والو. شنو هادي راجل؟ صح تهضر، هادي راجل مش انا. راجل. بعد الشر قال لك راجلي. ماني فاهم والو. papier خرج باللي هذه مرتي. نسيمة هادي. نسيمة مدام نسيمة. مدام عادل. مدام عادل oui. تعرف بالك هذه وحدة سير انت. لا لا انا سعدية عادل. دواء. مليانة. ماشي شباب راجلي بصح ما تبنيش. عم ديري la carte اختي. ما بدلكش la carte اختي، تهضر معايا. ما تهضرش معاها. انت شكون باش واش تكوني انت؟ انايا مرتك. مرتي شنو نديرو؟ راهي مرتو في les papiers، راهي مرتو يدخل. وين تروحوا؟ واش ما انت امنت باللي فلا مرتك؟ مرتي مهبوله. يا اللي خدم papier مهبول يا انا. احنا رجعنا في الصخرة، واش من لاكار كان؟ رشا الحل الوحيد تديهم ال bureau de jugement ونقولوا له c'est juste une caméra cachée. نضربها طلقها. ريح ريح خويا. لا سيري عباك راجلي راجلي قلقتيني من الصباح عباك والله. صحة فطوركم صحة رمضانكم.